نادي الزمالك وديا اتعادل مع زد 2-2، والراجل انفجر غضب بعد المباراه، غضب شديد جدا. الزمالك اتعادل 2-2 في المباراه، وكان كسبان لغايه الدقيقه الاخيره. يعني والراجل لعب بتشكيلين في الشوطين يعني، علشان خاطر يجرب كل اللعيبه، ثم اتفاجئ بفتح الدفاع بتاعه في الشوط الثاني، والاجوال دخلت، والزد تعادل 2-2. بعد الماتش الراجل دخل طبعا غضبان جدا جدا جدا، ويعني صار واعتبر ان دي اخطاء لا يجب ان يقع فيها لعيبه نادي الزمالك. الجولين كان جابهم سامسون ويوسف اوباما. هو جرب الفرقه كلها، لعب بفرقتين على مدار الشوط، كل اللعيبه لعبت يعني، بما فيها شيكابالا بما فيها اوباما، وكل اللعيبه تقريبا لعبت على مدار الشوطين يعني. حتى اللعيبه الصاعده او الجديده زي علي عبد المجيد، زي رفاعي، زي ايشو، زي معاذ علاء الجول، كل دول لعبوا مع الاساسيين زي صبحي بقى، وزي شيكابالا، وزي الزناري، ولعب بقى الجداد مهاب ياسر واحمد عاطف وزياد كمال وسيف جعفر، كل دول لعبوا. والزمالك كان متقدم 2-0 بجولين لسامسون وليوسف اوباما، ثم تعادل زد في الدقيقه الاخيره، يمكن اخر 10 دقائق محمد سمير وديلسون جابوا جولين. وكان غضب رهيب جدا من الراجل اللي قال لك ما ينفعش النهارده تبقى كسبان 2 ولا تستطيع ان تحافظ على الانتصار. دي كانت بالنسبه له يعني ضربه قاسيه جدا، وقال ان ده يعني زي جرس انذار قبل المباريات الرسميه. بالمناسبه الزمالك لجنه المسابقات قررت ان هي تؤجل مباراه الزمالك والبلديه، كان ميعادها 3 ابريل، وقال لك ان الزمالك بعت وقال ان مودرن فيوتشر هيبقى مرتاح اسبوع لان مباراته مع الاهلي اتاجلت، كان ميعادها برضه 3 ابريل. الاهلي هيلعب في افريقيا يوم الجمعه 29، وبعدين 29 مارس، وهيلعب 5 ابريل. يوم 3 ابريل قبل 5 بيومين صعب. وفي نفس الوقت مودرن فيوتشر هيلعب يوم 31 مع الزمالك في الكونفدراليه. ففي ناس قالت طب ما تقدمها يوم تخليها 2 ابريل، وعشان الاهلي هيبقى كده فات 4 ايام. يوم 2 ابريل يرجع من تنزانيا ماتش 29، يعني عندك 30 31 1 و2 4 ايام اهو. بس قال لك طب ما هو مودرن فيوتشر هيبقى عنده ماتش يوم 31، هيبقى يومين بس، يوم 1 و2، ما ينفعش، لازم 3 ايام بعد المباراه. المهم اللائحه بتقول 3 ايام لو بتلعب هنا، و4 ايام لو بتلعب بره. ماتش البلديه والزمالك يوم 3، الزمالك هيلعب 31، بينه وبين 3 ايام، بيلعب يوم 7، بينه وبين 3 4 ايام. طب التاجيل ليه؟ قال لك ان الزمالك طلب العداله، ان المنافس بتاعه مرتاح اسبوع، وانا مش هرتاح اسبوع، اللي هو مين؟ مودرن فيوتشر. وبس السؤال، طبعا التاجيل ده ملوش علاقه باللائحه، اللائحه لو هتطبق اللائحه مفيش تاجيل. والكلام عن العداله يعني الرابطه تشوف اللي تشوفه في قصه العداله. بس افرض الزمالك كان هيلاعب مثلا نهضه بركان مش مودرن فيوتشر، او هيلاعب اي نادي اخر من اي دوله اخرى، والدوري اللي بره ده ادى النادي اجازه اسبوع، لان هنا الزمالك ما بيلعبش في الدوري، احنا بيلعب في افريقيا. فمودرن فيوتشر في افريقيا زيه زي اي نادي اخر افريقي، انما الرابطه استجابت وقررت تؤجل هذه المباراه. نطلع فاصل سريع، فاصل سريع. هنلتقي مع تصريحات الكابتن حسام حسن والمؤتمر الصحفي وبعض التقارير كده السريعه، ثم نعود نلتقي مع نجومنا كباتن سيد معوض ومحمد عبد الجليل وزميلنا الناقد الرياضي الاستاذ احمد الخضري.